وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين
ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن
فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا
ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين
ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغرق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن
ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب